اللهم أمن بلادنا وأنزل علينا سكينة من عندك يا رب. اللهم ألف بين قلوب الجزائريين واجمعهم على طاعتك. اللهم ثبتنا واحفظ بلادنا من شر الأشرار والفتن. اللهم إنه بلد ارتوى ترابه بدم الشهداء، فبارك فيه واحمه، إنك أنت السميع المجيب. اللهم ندعوك بدعاء سيدنا إبراهيم. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، وارزق أهله من الثمرات وسائر بلاد المسلمين. اللهم إني أسألك يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا رحمن الدنيا يا رحيم الآخرة، ارحمنا برحمتك. اللهم ارزقنا لذة النظر لوجهك الكريم والشوق إلى لقائك غير ضالين ولا مضلين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن لك الحمد، لا إله إلا أنت، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. زيرتوب أول قناة إلكترونية في الجزائر.